هنا مال حبيبتي ما جاتش، وهنا والصيبر دوايا، وهنا مال حبيبتي ما جاتش، ويا لا سامحوني وافتح الدار طاح لي ويا، وهنا مال حبيبتي ما جاتش، وهنا والصيبر دوايا. هذه فكرتنا، هذه الاغنية دائما حاضره في هذه الاغنية تاع سطوحه. سطوحه. غير يديروها يدخلوا كاع la piste direct. وقت ما كانوا عراس في سطوحه. والله مازال، شوف. ومازال الان يديروها. من يديروا هذه الاغنية الناس كاع تنوض. هذه هي، انا ندخل باش نلبس عروسه. هي الاولى يبدو بها. كي نسمعها ندخل. هي الاولى. يديروا l'échauffement بها، يدخلوا نيشان la piste. ملي قلت لها تاع الافراح راح نيشان. ليها. جابها. obligé.